ديزاين اللي هو بيرو داركتيكتور انتيريور اللي موجود في شارع عبد الحكيم عبد الجواد في قصيد مديوني. من بعد بين قصيبه نتعداو البني ما بعدناش برشا على قصيبه اللي هو ايكو موبل عنده فابريكاسيون اي فونت ديزاين دي موبل كويزين اللي موجود في شارع الحبيب بورقيبه في بني. وبعد بني نمشيو لقصر هلال بيان سور. دونك نلقاو عندنا سونتر كليوباترا اللي ديجا لا كليونت قبيله كنا نحكيو معاها اللي هي تعمل كوافير استيتيك في شارع الحبيب بورقيبه قصر هلال. نمشيو من بعد نلقاو كلير فيزيون اللي هو اوبتيسيان موجود في شارع الحبيب بورقيبه قصر هلال زاد كيف نلقاو من بعد سوسيتي الباس الياس اموبلمون اللي هو خليه بحذانا اليوم مازال موجود بحذانا توا اللي نقولوا ما حبناش في التليفون نتكلموا يا سيدي شفاك الله كيما يقولها رحمك الله رحمك الله رحمك الله يا سيدي. دونك لا سوسيتي الياس d'ammeublement عنده tout ce qui est vente et ameublement de maison sur mesure. عنده des articles مزيانين برشا وبيانتو في البروباغندا يكتشفوا شنو اللي عنده سو بلاس ديجا بار اون فيديو اللي يكونوا موجودين dans la page Facebook. فوالا بعد نمشيو نلقاو موتو بلوس اللي هو فيه فونت دو بيس دو ريشانج اي اكسسوار نوف اي اوكازيون موجود جد في شارع في حاجه على سوق سراهلي. نمشيو من بعد نلقاو سي بي ا كونتوار بيس اوتو ما شاء الله اليوم الكلهم بيس اوتو موتو بيس دو ريشانج. دونك نلقاو عندنا فونت دي بيس دو ريشانج دي فواتور موجود كيف في شارع حاجه على سوق سراهلي. ومن بعد نمشيو نخرجوا شويه من الموتو نمشيو لي جو فري نلقاو عندنا تو فري شمسي اللي هو يعمل فونت اون غرو دو جو فري موجود في محمد بوزويته قريب للسبيطار قصر هلال. دونك من بعد نخدموا في قصر هلال نلقاو ريستورون سلطانه وسيله اللي هي عندها تو سكي روبا تراديسيونيل تونيزيان. دونك اي حد يحب ياكل حاجه مزيانه وبينا برشا وتونسيه 1000%. دونك يمشي للريستورون سلطانه وسيله يلقاوها في شارع الحاج علي سوا قريب لإيزات قصر هلال. قصر هلال جينا المقنين. نمشيو للبارفيمري منوشه نلقاو عندها فون دو تو مارك دو بارفيمري يعني اي حد يحب على بارفان مزيان يمشي بحذا منوشه. نلقاوها في شارع الهادي شاكر اكوتي دو صالون دو كوافير ابتسام بعيزيك ديجا كليونت معنا في اوجوترو. صحيح. وبعد مكنين نمشيو لبقالتا نلقاو اسباس كادو اي بارفان اللي هو عنده الفونت دي ارتيكل بور فام اي ميزون كيف موجود في شارع الحريه في بقالتا. وبعد بقالتا نمشيو لصيادة عملنا ترتيحه مزيانه في صيادة المره هذه طولنا شويه. دونك نلقاو عندنا ميديا فوتو اللي هو فوتوغراف ويعمل تو سكي امبرسيون نتاع لي ماغ عنده دي كادر مزيانين وان بلوس يعمل امبرسيون دي تيشيرت نلقاوه في شارع الحبيب بورقيبه. دونك ومن بعد نمشيو للؤير نتاكار اللي هو مازال في الصيادة ولا بيان سور قلت لك باش نعملوا ترتيحه مزيانه في الصيادة ديجا. نلقاو لؤير نتاكار اللي هو لوكاسيون دي فواتور نلقاوه كيف في شارع الحبيب بورقيبه في صيادة. ومن بعد نمشيو للونيفير موتور نتاع مدام ايناس ومع مسيو معز يلقاوه ديجا كيف في صيادة في شارع الحبيب بورقيبه يعمل تو سكي فونت دو بيس سيكل اي موتوسيكل مش بعيد عليهم برشا. زاد عندنا شكون سامحني قصت عليك كمان تو سكي عندنا لا سوسيتي اس ان جي سي تعمل تو سكي بيش سبورتيف تونيزيان. هي لا سوسيتي اسمها اس ان جي سي بيش سبورتيف تونيزيان معروفة جدا توسكي تريمولينا توسكي الاكسسوار نتاع بيش تلقاوها موجوده في الاس ان جي سي اللي هي في وين موجوده بالضبط؟ موجوده في شارع الحبيب بورقيبه صيادة. انا ننصح بابا خاطر يحب برشا الصيد كل مره يقعد يلوج وين باش يمشي هو باش ياخذ ماتريال نتاع الصيد والوقت نتاعهم خارق العاده تمشي حتى 9 نتاع الليل 10 نتاع الليل تلقى موجوده الطعم اللي انت حاجه كبير باش تاخذه. Très bien, donc اللي يحبوا tout ce qui est matériel نتاع البيش والسيش سو مارين دونك يمشي الاس ان جي سي بيش سبورتيف تونيزيان. دونك من بعد نخرجوا من صيدا نمشيو للمستير ناخذ تاكسي ولا الواش فوالا اللي تحب انت. فوالا في المستير نلقاو بلاكو ستيل هذه كونسيبسيون طياره على الاخر. انا واحد من الناس عجبتني وين مشيت اون فيت عملت طلع على البلاكو ستيل وشفت الحكايه اللي ريتها غادي حاجه بصراحه طياره على الاخر. سيباراسيون اون بلاكو بلاتر عندهم هكا بلافون سسبوندو عندهم ايزولاسيون فونيك اللي نحكي فيه هذا يكون كان اون فرونسي اون فيت هي شنو عباره شنو هذا جبس و بيان ديتيرميني
مصنوع سور ميزور، يعني انت با بيزون انك باش تعمل هو حضر لي القالب الفلاني ولا عمل لك الحاجه الفلانيه، تجيك حاجه حاضره سور ميزور سيلون كاي تشارج نتاعك وتركب لك غادي كيما انت تحب، يجوك دي بلات حاضرين مريقلين وتعمل بيهم ديزاين في دارك كيما تحب سيلون فوتر امبلاسمون. Très très bien. Donc يعمل isolation phonique et thermique tout ce qui est bricolage زاد نلقاوها في زون اندستريال طريق خنيس المستير. دونك نمشيو لبعض الكليون تاعنا هذايا اللي مشاغب بشويه، انا مشيت غاديك مشيت على درجه 3 سوايع اللي موجود في المستير اللي هو لاغوستا. نشكروا برشا سي مسيو ربيع 3 سوايع ضربنا 3 سوايع في اليوم. دونك نلقاوها في قصر الرئاسه لحبيب بورقيبه في المستير، سبيسياليزي اون كافي بروميير كلاس اي جيلاتري. انا ننصحكم تمشوا بحذا ربيع غادي يفرح بيك، عنده كاليتي سيرفيس مزيانه برشا اون بلوس ملي تشوف لي كوب هكا مزيان فريمون يشهيك حتى تكونش تاخذ قهوه. اون بلوس حاجه اخرى اون اكسكلوزيفيتي ميساج خلينا نقولوها لهم، قاعد يحضر في دي زوفر بيان ديتيرميني تري بيانتو باش تلقاو مع لي ريزو سوسيو نتاع البلاكو نتاع بلوتو لاغوستا. اون بلوس من بعد في لاغوستا زاد باش عمل ريبورتاج ان شاء الله باش نكونوا معاه احنا كريبه ثانيه وجو تخوف نلقاوه باش نمشيو بحذاه نهار السبت الجاي ان شاء الله باش نشوفوا التيم انتريور ونشوفوا سورتو الديكور اللي عملوا برشا باش خاطر عملوا رولوكينغ في وسط الكافي نتاعو. دونك من المستير نمشيو ناخذوا المترو والا الواجهه نمشيو للمهديه نلقاو جاردان دونفون لو روا دو ليون. هذا ابارامون اللي يدخل فيها يكون صغيرون يخرج الصيد فوالا. دونك جاردان دونفون كريش غاردوري سكولير موجوده في افوني بشير الصفر بري دو ليكول بريمير بشير في المهديه. مازلنا متواجدين موجودين في المهديه محمد، نلقاو سونتر إيناس سعيد. دونك تو سكي عندها هي صالون ديستيتيك اي كوافور موجوده في لافوني 2 مارس بري دو كنام مهديه. مازلنا كيف من الكنام نمشيو لطريق سوسه في المهديه نلقاو جاردان دونفون الابطال اللي هي جاردان دونفون كريش واحد يطلع فيها سوده الاخرى يطلعوا فيها ابطال. ما شاء الله ان شاء الله يا ربي البروموسيون اللي طالعه توا تطلع كلها ابطال ان شاء الله يا ربي. دونك نمشيو من بعد نلقاو عندنا اللي لاحظتوا انه من جمعه لجمعه مستحيل نعديو اون سيتاسيون دي نو من غير ما تكون معنا تروب ميوزيكال. وي هذه سبيسياليتي سي فويت ما فماش جمعه دونك يمشي ما يفرحش العرايس نتاعنا. دونك عرايس 2018 عندهم تروب سلوى للافراح اللي نلقاوها فيها هي تروب ميوزيكال فيها كيما نقولوا نحن السويسه هذوما مهدويه. دونك ابارامون عندهم حاجه سبيسياليزي تروب ميوزيكال نقولوا احنا مهدواز تابعه بالمهزيه افكتيفمون اللي هي بوغ حنه واللي يحب يعمل سبيسيال كوستيك الحنه نقولوا احنا شنو نقولوا احنا حنه العروسه هيك حنه العروسه هي مهدويه 1000% اللي هي نلقاوها في رو دو لا ريبوبليك الروضه في مهديه. دونك بعد مهديه مشينا ديجا القفصه واللي ديجا الكليون اللي كان معنا في مداخله هاتفيه اللي هي دار العروسه قفصه عنده توسكي مفروشات ديكور مستلزمات الدار موجود في سيتي النور اون فاس ماغازان جينيرال قفصه.